تأثير الآلة الكاتبة. يمكن عمل تصميم يدوي لتأثير الآلة الكاتبة الذي يظهر كتابة النصوص بشكل متقطع من خلال إضافة قناع ومفاتيح حركة مجمدة. نضيف خلفية على تراك، وندرج صورة خطاب على تراك آخر، وننشئ تراك ثالث ونكتب فيه النص، ونضبط موضعه. الآن ننقر على أداة بان كروب لعمل قناع للنص. نفعل القناع ونرسم أقنعة في شكل مستطيلات لكل سطر على حدة. نحدد كل الأقنعة ونحركها ناحية اليمين. نحرك المؤشر ونحدد القناع الأول ونسحبه على السطر الأول. ونحرك المؤشر ونكرر الأمر مع كل قناع لكل سطر من الأسطر. نعاين شكل القناع. نفتح القناع مرة أخرى ونضيف مفاتيح حركة في الأماكن الفارغة بخط الزمن بالنقر مرتين. ونحدد كل مفاتيح الحركة وننقر بالزر الأيمن ونغير نوع المفاتيح إلى هولد، أي تجميد الحركة والقفز من مفتاح لآخر بلا حركة بينية. نعاين شكل الحركة. نضيف صوت الآلة الكاتبة ونضبط بدايتها ونهايتها مع بداية ونهاية ظهور النص. ننشئ تراك إضافي ونضم داخله النص والصورة، ونقدر نضيف عليهم التأثير ثلاثي الأبعاد.